راح اليوم عليك حموله وزهيت بالمناظر عاينه. بكره بعد تعمر الساعه يجيك كي تنشد ما دار غير الزينه. واللي ما تهنانين يهنى بيك يرضي ضميره في عقاب سنين. يا وطن سامحنا ان كان خطير. قلت له يا وطن يا ما صار درنا في بعضنا بصر ما يندار. يا وطن يا ما صار درنا في بعضنا بصر ما يندار. ما من اللي هاجر وخلى دار خالية خلاها ما يكدي فينا. يذبح رحيلة من بكال صغار للي شغلنا لا عليه حكينا. عقود قاصر دمعته قطار مكسور خاطره والعيب فيه رضينا. كيف الفرج نرجوه يا حضار ما دام ضيقنا ما زال منا فينا. يا وطن سامحنا ان كان خطين. قلت له يا وطن تقبل عذر ان كان جاك المخطط وجاك الخضر. فيك شارك وما ريت منهم قدر خيوه وصارت بينهم تفتينا. خايفينها تبقى اليوم الحشر ان كان طولت ما بيننا الضغينه. وخاف يا شهيدي ريح دمك هدر ان كان ما عليشانك امتد اندينا. تصفى النيه ونجبروها الضرر ونصالحها وباش نقطعوها النين. يا وطن سامحنا ان كان خطير. قلت له يا وطن ما ترتاح حاشا اللي صلت وحاشا الحضور الكرام. يا وطن ما ترتاح وانت علي راسك وجوه اصحاح. لا يندموا لا يطلبوا السماح لا يخجلوا بيهم الله بالينا. يدهوروا ما عقبوا مطرح واحنا نطوبروا حتى كان مشينا. وفينا اللي طوبر وطاح ضياح توفى وما جابه عشان وشينا. من يوم شافكم ما شاف يوم صلاح منكم وكام الشعب وترهدينا. يا وطن سامحنا ان كان اخطينا. قلت له يا وطننا ما تحير لو كان مولاي الله الخير. الحمد لله. يا وطننا ما تحير لو كان مرايد الله الخير. ما التف جيشك كيف جبح المير ترتيب تاسع عالجيوش خذينا. يا وطننا ما تحير لو كان مرايد الله الخير. ما التف جيشك كيف جبح المير ترتيب تاسع عالجيوش خذينا. ولا نضفت من داعش ومن التكفير والارهاب هم من وطننا جلينا. لا عاد خاين لا عديم ضمير نفضينهم من بيننا لزينا. واليوم يعلن جيشنا تحرير بنغازي ودرنا من اعداء ردينا. فالوطن سامحنا ان كان خطينا. قلت له يا وطننا انتصرنا اليوم في جنوبك جيشنا بشرنا. يا وطننا انتصرنا اليوم في جنوبك جيشنا بشرنا. والفرحة الكبيرة في عروس بحرنا اللي نورها قرب يبان علينا. يعلم الله ان خبر قاهرنا اللي فيك ساير ما عليه رضينا.